ما تخليش حد يضحك عليك ويقول لك ان كل واحد في الدنيا واخد ال 24 ايراد بتاعته. الكلام ده مش صحيح خالص. هتقول لي يعني ربنا عز وجل مش مساوي ما بين الناس في الرزق؟ هقول لك مش مساوي ما بين الناس في الرزق، وربنا بنفسه اللي قال كده. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق. بس خد بالك بقى من كلام ربنا، الموضوع كله فضل محض من ربنا عز وجل. ربنا عز وجل عطل ده شوية فضل، وده أكبر منه شوية، وده أكبر منه شوية كمان. ربنا عز وجل وزع رزقه بفضله وحكمته ورحمته وعلمه. وربنا عز وجل لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، هو صاحب الفضل. هتلاقي واحد ربنا عز وجل اداله كل حاجة، وواحد تاني ربنا عز وجل منع عنه كل حاجة، وواحد تاني ربنا عز وجل اداله حاجة ومنع عنه حاجة. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. لله ملك السماوات والأرض، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. ربنا عز وجل قال ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. الموضوع كله اختبار، وانت لازم تنجح. اختبارك جالك بالغنى، جالك بالفقر، جالك بالصحة، جالك بالمرض، جالك بالعافية، جالك بالبلاء، الله أعلم. ربنا عز وجل أعلم بخلقه. وفي الآخر اللي كان تعبان قوي ده ومريض وكان أبأس أهل الأرض هيتغمس غمسة واحدة في الجنة ينسى كل حاجة وحشة شافها. من الآخر كده يا صديقي، ركز في اختبارك، ملكش دعوة بغيرك. ربنا عز وجل أكرم الأكرمين. سلام عليكم.